بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله ما غاديش ندخلوا المطبخ، ولكن غادي نديكم نشوفوا الحواله. السلام عليكم. السلام ورحمة. كداير خويا؟ بخير؟ بخير، الله يرحمه. هادو تبارك الله مبيوعين. بيوعين هذا، كاع بيوعين هذا الغنم هذا كاع تباع. تبارك الله والصلاة على النبي. كي جاكم البيع هذا العام؟ الله يجعل البركة. الحمد يا والشكر لله. الأثمنة طالعة من العلف. ولكن ماشي من البهايم. أثمنة طالعة من العلف. تبارك العلف الله اللي داز كاين. غالي. تبارك الله كاين المليح. والله رزق السلامة، لا عارفة العلف، الغنم عارفة قديمة. راه فيها اللي قبل العيد كبير عاد. مزيان سيدي، مزيان. هذه راه تباعت وهذه راه باقة، هاي قال لي هنا. هذه باقة. باقة. كل شيء زين تبارك الله وكل شيء مليح. هذوك الزينين تاع- سميت اخويا هاد الزنقة؟ هذه. هاد السيد هذا راه غير كاري المكازا. هناك على تيبيع الحواله ديالو. القهوة ديال وحيد. هنا تيقولوا ليه القهوة ديال توحيد. ايوا، الهدى. الهدى، اللي باغي يشري عنده. الهدى. محسوبة على الهدى. السمية خويا؟ بوسكين عبد المجيد. بوسكين عاود مجيد. اللي باغي يشري عنده راه عنده الحواله زينين وعنده حاجة واعرة. هاد البلاصة هادي تيقولوا ليها قهوة وحيد، حي الهدى، مجاوره مع سيدي مومن القديم، الدار البيضاء. نعم. عارف نقي ومليح. العلف قال لك العلف نقي ومليح. مرحبا بكم عنده. هانتوما كتشوفوا راه الحواله تبارك الله ما شاء الله. دابا غادي نخليكم مع باقي ديال الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله، وعيدكم مبارك سعيد.